هلو هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد وبروتين جديد. هاي هنا بنات الساعة 7 الصبح. ايش سويت؟ غسلت البيت كامل وفرشت الفرشات اللي قلت لكم عليهن، امي انطتني اياهن. هاي اول فرشة فرشتها هنا، صار الاستقبال كلش حلو من فرشت الفرشة. وهذا هم المال ميز، يعني ينحط مثل الچرچف صاير، حطيته هنا لأن نفس اللون صار يعني كسرة، هم أمي انطتني إياه فحطيته هنا، صار كلش حلو. خلي أطلعكم وأشوف لكم الحديقة شلون سويتها. شوفوا بنات، هنا سويته كلش حلو. أنا أريد أجيب بعد، أريد أجيب زرع وأريد أجيب حشيش، هم أسوي الحديقة كلها حشيش، يطلع كلش حلو. هسه هذني حطيتهن هنا. هذني شنو؟ هذني بالطاقة الشمسية، يعني بالظلمة يعلق قلوب يعني على الطاقة الشمسية تشتغل. هم أمي انطتني اياهن. أنا من أروح البيت أهلي أحمل كونية أغراض وأرجع للبيت. وكتبولي بالتعليقات شنو رأيكم بيه، هذا كلش حلو سويته هيجي لو لا؟ كلش عجبني، حسيت يعني منظر كلش حلو صار. وهاي بنات حطيتها بالهول، هم كلش حلوة صارت. ويراد لي أجيب دواشق أشتري وأحطه بالهول، يطلع كلش حلو. وهنا بنات عندي هذا المكان اللي يم المغاسل، خليت هذا بيه مداد 2، وبعد بقى فرشتين أعتقد، إيه 2 بعد. قلت أغسلهن، أحط واحد بالمطبخ وواحد الثاني خلي أشوف له مكان، يجوز بغرفتي ما أدري. هنا راح أسد الفيديو وأطب أنام، إن شاء الله أقعد بالوحدة هيجي تقريبا، وأصور لكم الفطور. وموصي طلبية هم من أمازون، ما أدري بهذا الفيديو راح يوصلني لو شو وقت. وهنا بنات صار وقت الفطور، وبديت أسوي دجاج، حطيت على النار وحطيت فاصوليا خضراء، وحبلش أسوي فطور. شنو فطوركم اليوم؟ أني اليوم فطوري دجاج على المشوي بالفرن، بس يعني هم سلكته وحطيته هنا، ضفت معجون وهذا شو اسمه ماجي وزيت، راح اخلطهن خلطة كلش زينة واحطه فوق الدجاج، يصير طعمه كلش طيب. وحطيت اني هنا راح اصفط الدجاج كله بهاي الصينية الفافون اللي عندي. شوفوا راح اطلعهن واحطهن كلهن هنا وادهنهن بالمعجون. انصحكم هيك تسوون، كلش طيب، يعني طعمه كلش حلو طيب صار. وبعد شنو ردت اقول لكم؟ أنا من اجل الفيديو انسى كل شي، واني كوم اسوالف ضامت لكم. هنا حطيت الاكل على النار. وهنا بنات شوفوا لي الحديقة، البارحة مو قلت لكم هذني يشتغلن على شو اسمه، على الطاقة الشمسية. شوفوا شلون اشتغلوا كلها قلوبات. هنا أنا بدلت جهالي وبدلت، رايحة للسوق، راح اخذكم وياي. شوفوا هنا أني طلعت للسوق، بس ماكو هواي ناس بالسوق. هنا رحت حتى أجهز ملابس الجهالي. سويت لكم فيديو كلش خفيف وقصير، لأنه بس أشوف لكم الملابس مالت جهالي، وإن شاء الله باكر توصلني طلبية هم أصور لكم ملابس إلي وشغلات هم للبيت مشتريات. هنا اشتريت هذا الابني الصغير، شوفوا كلش حلو كلش عجبني. اشتريت لي يعني مثل القاط صاير، وجوا مثل البدي قميص وفلون كبيهة. واشتريت هذا الابني الكبير سترة ويا بنطرون، القميص هذا الأبيض. هذا السترة يقدر يلبسه حتى بالشتاء، يعني هو صح خفيف بس نقدر نلبس له بلوز من جوا، وبالشتاء يقدر يلبسه. وهذا البنطرون الكابوي وياه كلش حلو كلش عجبوني. وخدت هاي الفلونكة مالتها. وقولوا لي شنو اشتريتوا للعيد، وإن شاء الله عجبكم الفيديو. هذا ابني واثنيناتهم اشتريت لهم نفس شو اسمه مالته، شوفوا نفس اللون، يعني بالقوة لقيت هذا ونسقت اثنيناتهم سوية. وإن شاء الله عجبكم.